بلش من الأول لما انولدت صوت بكائي لحظة عند أهلي ما بتتعوض مع الأيام بلشت أكبر وبتعلم بتعلم إشي جديد ومنه بتمكن ولما بكبر همومي كانت معاي بتكبر وتفكير وشخصيتي عمالها بتتغير في البداية كنت أحب كل الناس بتفرق بين ولا حدا عندي إحساس لما كبرت انولد عندي إشي اسمه الحقد اللي ما بعجبني بنزف في النقد بحكي من ورا ظهره كراهية بتنولد بعمل أي إشي عشان أزيل حقد بينولد المصاري كانت بالنسبة لي عبارة عن ورقة ما كنت أفرق بين البنت والولد بس كبرت كل تصرفات بتتحول بطلت الشخص اللي حكيت عنه بالأول نتغير دايما للأسود ليش ما نتغير للأحسن ليش ما ترجع لي رفعوي تصوري نتغير دايما للأسود ليش ما نتغير للأحسن ليش ما ترجع لي رفعوي تصوري عشان بلومي بتعرف لما كبرت حبيت الأول مرة بتعرف إشي جديد حسيته الأول مرة كنت أبيع كل أصحابي عشان أضل معها كنت أتخانق مع أهلي عشان أسعدها ونسيت إنه حب الأبد الأول هي أمي اللي لما كنت صغير أبعد عنها أبكي لما كنت صغير كنت دايما أحب أروح أصلي بس بلشت بالتدريج أبعد عن ربي لما كنت صغير أغلط أروح أعتذر بس هسا لما أنتقم بحس حالي منتصر كل ما أبعد عن ربي حياتي بتخرب كل ما أبعد عن ربي حياتي بتخرب ليش ما نرجع كلنا زي الأول نرجع لربنا رحلتك مش هتطول ارجع لربك وصلي وتوب هو غفور بيغفر لك كل الذنوب نتغير دايما للأسوأ ليش ما نتغير للأحسن ليش ما نرجع نتغير دايما للأسوأ ليش ما نتغير للأحسن Make some noise! Judges, what do you think? Michael, that was interesting. بس again, أنا المبدأ تبع rapping I love. بس بلاقي إنه طريقة كتير حلوة نتواصل فيها مع الناس وكتير طريقة حلوة نوصل فيها مسج للناس. فأنت الكورس اللي عندك ليش دايما منتغير للأسوأ ليش مش الأحسن صح؟ نقدر نخلي المبدأ كتير بوزيتيف أكتر من هيك يعني لأنه إحنا كشباب نقدر نوصل صوتنا للشباب بطريقة كتير أحلى ف other than that I didn't have a comment بس you needed to work on the background music better كان مفروض يكون مش هالقد فيها صدى لا يكون واضح عندك أكتر other than that it was good good job مايكا مايكا بدي أحكي إشي إنه the words were very meaningful كتير حبيت ال انت كاتبه صح بهنيك صراحه على الوردز التوبيك اللي اخترتها كتير مينينج فالكتير بتبين انك وايز قد ايه عمرك مايكل 19 يعني الوردز اللي انت اخترتها بتبين انك انت وايز اكتر بكتير من انك تكون بعمرك بهنيك على يور توبيك بس كمان انه يو نيد تو براكتس ا ليتل مور عشان تكون يعني انت صح عشان تكون انت والباك جراوند ميوزك ماشيين تمام بس جود جوب مايكل معاني جميلة بس بصراحة ما سمعت منها كتير يعني في كان بعد الصوت شوية كان نايم أداء رائع بس كان الرتم أو بدها ترتيب شوية يس كان بدها شوية ترتيب من عندك وأمورك جيدة